دلوقتي انا هطلع بالكوره خطوتين لقدام، حلو الكلام. المفروض ان انا هشتغل باص، يعني اللي واقف القمع ده المفروض ان هو شخص، المفروض عاصم تلقائي بيعمل ايه؟ هياخد باص من هنا، يبقى هو بيجي كده، بيجي ايه؟ كده. لا ما انت مش يعني هتاخد باص من ظهره، تعالى كده سن. اول حاجه عملتها باص من هنا، انا عملت ايه؟ جريت هتريح لي بعد، ابدا من ورا الشخص، ريحت لك، اثبت بقى على كده. يبقى دي تاني مرحله. اول مرحله فهمناها، تاني مرحله فهمناها صح كده؟ طيب ايه اللي بيحصل؟ المحطه دي المفروض عبده بيطلع بزاويه كده، تعالى كده يا عبده اطلع، انت بتريح له الكوره باص، اطلع بيها في الجون على طول. الله يسامحك. تمام يا رجاله؟ حطك ايه؟ خد الكوره بسرعه يا عبد الله وديها هناك هنا. وبعدين بسرعه رجع